السلام عليكم ومرحبا بكم معايا خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس وبصحه جيدة وراكم تجوزوا في اوقات جميلة. كما كنتوا تشوفوا خواتاتي، جيتكم بهاد التشكيلة تاع الماعن، حبيت نشاركها معكم ونوري لكم شوية الاسعار كيفاش راهي. في الحقيقة هاد الماعن صورتهم لكم، كانوا يعني المشتريات تاع اختي اللي عندها شحال كل مرة يعني تشري حويجه، كل يعني مكتوب واش قدرت تشري. شرات هذه مده وهي كل مرة تشري حاجة باش توجد ان شاء الله لرمضان، اذا لحقنا ليه ربي ان شاء الله بالصحة والهنا، ونقول اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. نبداوها بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، كما انا موالفين. وكما كنتوا تشوفوا بديتها لكم بهذا الفنيجل اللي كنتوا تشوفوا فيه. هاد الموديل انا في الحقيقة بزاف عجبني وبزاف الشباب. كما كنتوا تشوفوا هنايا شراتهم تاع 12، شرات تاع القهوة كحلة، وهدايا تاني تاع القهوة قهوة حليب كما نقولوا. بزاف شابين بزاف شابين. هي كان عندها مدة هكا، ماشي يعني نقول لكم، عندها واحد 6 شهور تقريبا ولا فايت ملي كانت شراتهم ولقاتهم، يعني طاحت فيهم occasion، يعني ما كاش ما اكيد ما هيش حتصيبهم، كما قالت لي هي مرة اخرى. مزيان كي كانت شراتهم. كيما كتشوفوا هادو تاع الحليب، قالت لي normalement شراتهم 190 في يعني 6 كيسان، 190. وشوفوا عندهم يعني الرسمة تاعهم من زوج جوايه، كيما كتشوفوا هذه بال rose وهذيك الرسمة الخفيفة بالازرق. هاد الاخر الكيسان قلت لكم كانت شراتهم تاع الحليب، normalement قالت لي 190، وهذوك الصغار نساتهم، ودوكا سما كيما نقولوا شرات لهم les sous-tasses تاعهم في البيض باش يعني تنسقهم مع بعضهم يجوها شابين. كيما كنتوا تشوفوا هذه شرات هاد تاني هاد ال pétrin. ال pétrin هذه كيما كنتوا تشوفوا هذه هي la marque تاعها اللي هي بومان، ويعني كانت بدات تخدم عليها باش نقول لكم اذا كانت يعني ماركتها مليحة ولا لا لا. يعني بصراحة هي قالت لي جاتها مليحة وكانت شراتها. كيما كنتوا تشوفوا البنات هذه عندها تجي فيها هاد ال fouet اللي نطلعوا به الجينواز ولا نخدموا به الكريمات كيما كنتوا تشوفوا، وعندها هادوما تاني اللي يعجنوا، عندها زوج يجوا في تاع العجين، اللي تعجن بهم، تركبهم في زوج باش يبداو يعجنوا لها. وقالت لي بليك تعجن مليح تاعها، يعني ترفد لها 3 كيلو ونص. وبالنسبة للسعر تاعها قالت لي شراتها ب3 ملايين ونص. للسعر تاعها كانت عندها هكاك دوكات واحد الشهرين، واحد الشهر ونص ولا تقريبا شهرين ملي شراتها، يعني في هاد المدة ما عندهاش بزاف. بالنسبة لهاد الطباسه اللي راكم تشوفوا فيهم، شرات هذو les bols تاع الشوربة، ولكن هما الكبار، هما هي شرات منهم غير زوج، لانه في الشرب تسقي يعني على مرة واحدة، يعني لزوج من الناس في طبسي واحد، هكا هما ياكلوا في الدار. وشرات هذايا تاني شراتهم ب30,000، وهذاك تاني الكبير تاع سلاطه ب30,000، وزاد شرات من هذوما الله اعلم هذوما تاني ب30 ولا 35. قالت لي هذوما تاني اللي راكم تشوفوا بيهم هاد الموديل. وكانت عندها يعني الكيسان والفناجل تاع الحليب من هاد النوع هادوما، كيما كنتوا تشوفوا، على بها كملت شرات من هاد الموديل باش يولي لها service كامل باش تنسقهم مع بعضهم. هادوما اللي نسقوا فيهم يعني حاجة تاع المروقي متوم ولا كباب ولا هادوما شراتهم البنات 35,000. والموديل هذا بزاف بزاف شباب، عندنا شحال وحنا نحوسوا عليه، حتى انا عجبوني وحبيت نشري منهم ولكن ما صبناش منهم، يعني دخلوا غير هذيك المرة اللي صبناهم فيها، بعدها ما زدناش كاع صبنا منهم. وصراحة البنات انا بزاف بزاف عجبوني يعني في الشكل تاعهم، ما صبتش منهم كاع ايتين. هذيك اول مرة اللي شريناهم، يعني اللي صبناهم كاينين وشرينا منهم، وبعدها ما زدناش صبنا دخلوا منهم. كيما كنتوا تشوفوا هادو قلت لكم بزاف هايلين وعجبونا. شرات هادو تاع كيما يقولوا هنايا في بسكره تاع المسقيه، ديروا فيهم الطعام ولا كيما نقولوا. شخشوخه ولا تليتلي. هذوما جايين كبار، هي شراتهم البنات ب45,000، ولكن دوكا يعني صبنا الاسعار راهي طلعت وراهم دوكا لحقوا ل60,000، هي شراتهم غير ب45,000. بالنسبة لهذوما اللي راكم تشوفوا فيهم تاني كانت شرات من هذا الموديل اللي راكم تشوفوا فيه، هذوما شراتهم ب30,000، وهذا الكبير الله اعلم البنات ب35,000 شرات منه. هذاك الكبير الموديل هذاك الكبير، هادو شراتهم غير طاحت فيهم occasion تانيت، هادو شراتهم غير ب15,000 للواحد كيما كنتو تشوفوا. حتى هادوما بزاف شابين، انا في الحقيقة عجبوني هكا كيما كنتو تشوفوا فيهم قدامكم. هاد الموديل هاوليك، هذو هما اللي كانوا يعني هادو هما المعنات اللي كانت شراتهم كيما نقولوا، شرات الحاجة اللي هي مخصوصة فيها ولا اللي حبت تنسقهم مع بعضهم. بالنسبة لهذا الميزان كيما كنتو تشوفوا فيه، هذا الميزان يوزن حتى ل7 كيلو، شراته من هذاك الحانوت اللي كنت وريته لكم، شراته ب95,000، يعني في حوانت واحد اخرين يبيعوا فيه كل واحد بالسومه، ولكن هذه احسن سومه شراته بها. كيما كنتو تشوفوا قلت لكم هايل وخفيف ويوزن لكم حتى ل7 كيلو كيما كنتو تشوفوا، وتحسيه يعني بليك كيما نقولوا صحيح لاباس به. هي بدات كيما نقولوا بدات خدمت عليه وقالت لي بليك ما شاء الله يعني في الوزين تاعو. اذا كان صبتوا هاد الماركة وحبيتوا تشرو منها يعني شرو منها وانتم مطمنين. انا في الحقيقة كنت شريت ماركة واحدة اخرى، ولكن عندي يعني تقريبا ما استعملتهاش مده كبيرة وخسر لي، ما عادش يوزن كيما نقولوا، خسر لي ما عادش كيما لازم. على هاد الشيء قلت لكم يعني مادامتها هي جرباتو، اذا صبتوا هاد الماركة وحبيتوا تشرو منها من الاحسن تشرو من هاد الماركة تاع الميزان اللي قلت لكم توزن لكم 7 كيلو. هذه هي البنات، حاولت اني نوري لكم يعني الاسعار اللي شراتهم بهم. زدت شرات ثاني هاد ال bras mixeur كيما كنتو تشوفوا، شرات هاد الماركة تيراكس، وكان يعني ما شاء الله جاي كيما كنتو تشوفوا. دوك نجبده لكم وشوفوه البنات، هذا هو السعر تاعو. حتى هذا كانت شراتو من هذاك الحانوت اللي قلت لكم عليه بهذا السعر، هو حاطو بهذا السعر، ولكن في الحقيقة يعني ساعدها عطاولها غير ب400,000. صافي هي دات يعني هاد ال bras ساعدها فيه مول الحانوت وداتو غير ب400,000 كيما راكم تشوفوا. دوكا هنايا البنات هذا جاي مع الطاس تاعو اللي راكم تشوفوا فيه، الطاس فيه الميزان، يعني تقدروا توازنوا به يعني كيما نقولوا سواء الحليب ولا الماء ولا اي حاجة اللي راكم حين تخدموا بها. voilà كيما كنتو تشوفوا تقدروا ترحوا به يعني les soupes ولا تطلعوا به المايونيز، ولا عنده شحال من استعمالات. هاوليك هذا هو الطاس تاعو، هذا غير كيما شراتو غير هاد الايامات برك، يعني هذا هو السعر تاعو، غير يعني عندها غير واحد 2 jours برك ملي شراتو هكا. هذا هو الطاس بالنسبة للطاس تاعو، هاوليك ماهوش جاي بزاف كبير وثاني ماهوش صغير، يرفد تقريبا الله اعلم ليطرا هكاك، يرفد واحد ليطرا كيما راكم تشوفوا. هاوليك قدامكم يعني كل وحده يحب تشري bras، هي كان عندها وخسر لها إمالا تما كيما نعرفوا جاي رمضان وكاع لازم هاد الصوالح يكونوا موجودين في الدار. هذا هو ال bras قلت لكم البنات، جاي الجهة التحتانيه تاعو inox هاوليك، ولازم هاد الحوايج كيما نعرفوا لازمتنا نحافظوا عليهم، يعني كي تغسليه ولا ماشي كل مرة تحلية. وهاولي كيفاش جاي يعني اللي يرحي بها لداخل، ضروري انه كي تشرو تولهو يكون يعني اللي يرحي لداخل بهذه الطريقة، ما يكونش عنده يعني ما يكونش كيما نقولوا هذا هو الشكل تاعو كيفاش يكون باش يرحي لكم مليح. هذه هي انا يعني اللي بغى اللي عندي يعني بهذا الشكل الموس الدخلاني تاعهم هكا يرحوا مليح. وكما كتشوفوا عنده زوج انواع من السرعات، السرعة يعني الاولى والسرعة الثانية، يعني تقدروا تزيدوا في السرعة تاع هاد ال bras mixeur. هاوليك قدامكم. وانتم اذا كنتوا البنات عندكم يعني ماركة راكم مجربينيها ويعني مستحسنينيها، ماذا بينا يعني تقولوا لي عليها هكا، اذا كان كاين شكون يحب يشري ولا نصيبوا يعني ماركات اخرين اللي الناس كاع مجربتهم ويعني الفعالية تاعهم مضمونه. voilà البنات، هذه هي كون جيتكم في هذا الفيديو، قلت لكم بهاد المشتريات اللي كانت شراتهم الاخت تاعي، وجيتكم بالاسعار اللي شرات بهم، يعني سواء من قبل ولا دوكا هكا، باش كت يعني تدوا على الاقل فكرة على الاسعار. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش خواتاتي j'aime واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كاع الجديد تاعي. voilà هذه هي، نتلاقاو في فيديوهات اخرى. تهلاو في رواحتكم وفي ناسكم وحبابكم كما دائما نقول لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله، وفرجه ممتعة للجميع، وان شاء الله الافادة تكون عمت على كاع المشتركين ولا كل وحده دخلت لهذا الفيديو. وتهلاو في رواحتكم، سلام.